أعتقد أنك من صحيفة الملاعب. نعم، أنا الصحفي تامر. لقد تشرفت بمقابلتك. أحسنت التصرف يا تامر عندما أوقفت اللاعب وردان. كان ذلك مجرد. إنه خجول دائما ومشتت الذهن يا سيد عزام. هل من أخبار جديدة عن طيفور؟ فهو لم يظهر منذ ذلك الوقت. إنه ينتظر مناسبة ما. مناسبة؟ هل تعتقدين أن عزام سيحضر الليلة؟ لا أعتقد ذلك، فالحدث المهم الليلة هو لقاء النسر الجارح مع الصياد البري، والجميع يترقبه بفارغ الصبر. ما رأيك يا تامر أن... كلا، نأكل أولا ثم نذهب. ها؟ لن أيأس أبدا، لن أستسلم، سأخلص الحلبة من كل الشرور. يظهر دائما في الأوقات الحرجة. إذا هزمتك أيها النسر الجارح توجب على عزام أن يصارعني. لن أقبل تحدي شخص مثلك، سألتزم بتوجيهات اتحاد المصارعة. هذا هو ردي. حلبة المصارعة ملتقى الأبطال، فيها زوايا 4 مشدودة الحبال. ما لها من مفاجأة، لقد ظهر مصارع الفضاء طيفور مرة ثانية. لها مجد قديم وتاريخ عظيم، صغيرة لكنها دنيا من الآباء. توقفوا هذا الوحش! توقف عن ضرب مدربي! كامل!
دخل أحد المتحمسين إلى الحلبة. اذهب. الذي أنقذ الولد هو النمر المقنع. لا يكون الفوز فيها إلا للأبطال. النمر المقنع. انظروا إلى هذا الشخص الذي يضع قناع رأس نمر. تذكروا جيدا من هو. إنه بطل المصارعة العالمي الذي حاز عشرات البطولات منذ 9 سنوات مضت، وكان معه المصارع عزام. رياضة المصارعة ليست للأشرار. إنه ملك المصارعة، إنه النمر المقنع الذي عرفت شخصيته فيما بعد واسمه صنديد، ولكن من المعروف أنه توفي في حادث وهو ينقذ أحد الأطفال. إذا من هذا النمر المقنع الجديد؟ من يفوز فيها ليس أن يسيطر أو يصيبه الغرور. أنت النمر المقنع إذا. لن أتسامح أبدا مع من يضرب الأطفال. سأهزمك أيها النمر وسأسقط قناعك المضحك هذا. أخرج هذا الطفل المزعج حالا. هل أنت بخير؟ لا تدخل إلى الحلبة ثانية، مفهوم؟ حاضر. شكرا لك أيها النمر المقنع.